عسلامة ومرحبا بكم في l'info trafic. بمناسبة ال quatrième anniversaire نتاع ال carte Fit Géant باش تكون فما زحمة مش normale في شارع دليل ومن محطة دليل الأولى لل terminus. ما نحكي لكمش على الكياسات اللي باش تتعبى ب les fidèles في الثنية، باش تلقاو برشا فلوس للربح في ال carte Fit. ونصيحة مني ليكم، اعملوا قصة على زنقة دليل باش تربحوا برشا cadeau ات. وتوا ما بقى لي كان باش نقول لكم ما تنساوش ال carte Fit و rendez-vous في Géant من 20 مارس حتى ل 15 ابريل. ردوا بالكم على روحكم في الثنية وحيده وحيده في الكياس.